أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. آج کل في هذه الأيام رمضان کی وجہ سے مسجدوں میں في أيام رمضان هناك فرصة متاحة في المساجد أيضا لسماع دروس القرآن وتفسير آياته وترجمة معانيه، جس سے بڑے شوق ويستفيد من ذلك كثير من الناس. اور پھر تراویح میں ثم في صلاة التراويح کریم کا دور مکمل ہو يختم القرآن أيضا في هذا الشهر، وكثير من الناس يستفيدون من ذلك أيضا، كما أن الناس يجدون فرصة سانحة لتلاوة القرآن في البيوت، وبعضهم يجدون فرصة لقراءة معانيه وتفسيره أيضا. وفي بيوت الأحمديين بشكل عام يداوم الأحمديون على تلاوة القرآن وينتبهون إلى هذا الأمر بشكل خاص. فالسبب الأول في ذلك هو أن المؤمن يسعى عموما لإحداث تغييرات روحانية في رمضان. ثانيا كما نعلم أن للقرآن الكريم مناسبة مع شهر رمضان، إذ بدأ نزوله في هذا الشهر المبارك، حيث قد استجاب الله سبحانه وتعالى تضرعات النبي صلى الله عليه وسلم ففتح أبواب رحمته، ورأى الله سبحانه وتعالى الدنيا غارقة في الأرجاس والأدناس والشرك، فبعث هذه النفس المضطربة التي كان نفس محمد صلى الله عليه وسلم، فبعثها وعطاها الشريعة الأخيرة. ثم استمر نزول هذه الشريعة الغراء طوال 23 سنة، وفي كل سنة في شهر رمضان كان جبريل يأتي النبي صلى الله عليه وسلم وكان يعرضه القرآن، أي كان يراجع الجزء الذي قد تم نزوله من القرآن في ذلك الحين. كان جبريل يعرضه مع النبي صلى الله عليه وسلم، يراجع هذا الجزء مع النبي صلى الله عليه وسلم. وفي العام الذي توفي فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، في ذلك العام حيث قد اكتملت الشريعة، وقد راجع جبريل القرآن مرتين.
یہ سنت ہے فهذه هي السنة التي يحييها المؤمنون اور ويواظبون عليها ایک یا دو دفعہ فيختمون قرآن کریم القرآن مرة أو مرتين اور جن کو توفیق والذين يتوفقون لأكثر من هذا فيختمون القرآن أكثر من مرتين. جلدی بھی نہیں پڑھنا چاہیے ولكن ينبغي أن لا يسرع الإنسان بحيث لا يفهم ماذا يقرأ صلی اللہ أو ماذا قد قرأ. کے صحابہ إن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يملكون ناصية اللغة. مع ذلك قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم من ختم القرآن في أقل من 3 أيام فلم يفهم منه شيئا. ایک روایت میں وفي رواية وردت كلمات في أقل من 7 أيام. تو صحابہ کی بھی فكان النبي صلى الله عليه وسلم ينصح ويرشد الصحابة نظرا إلى ما كانوا يملكون من قدرات وكفاءات. على أي حال إن الهدف الأساسي هو أن تتلوا القرآن وتفكروا في معانيه وتتعمقوا في اپنی زندگیوں کا حصہ تعليمه وتجعلوها جزءا من حياتكم. کریم کی تلاوت نہیں فإن كنتم لا تقرؤون القرآن على هذا النحو فإن عملكم هذا بلا جدوى. صحابہ نے اس نقطے کو خوب سمجھا لقد أدرك الصحابة هذا الأمر بشكل جيد. کس طرح پڑھنا ہے لذلك فقد شهد الله سبحانه وتعالى في القرآن أنهم يؤدون حق تلاوة القرآن كما ورد ذلك في هذه الآية التي تلوتها في مستهل هذه الخطبة. يقول الله سبحانه وتعالى الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته اور یہی وہ لوگ ہیں جو أولئك يؤمنون به اور جو ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. تو یہ تھے وہ لوگ فهؤلاء الناس هم الذين قد جعل منهم النبي صلى الله عليه وسلم بقوته القدسية وبهذا الكتاب الرائع فقد جعل منهم ليس أناسا بل أناسا عابدين وعارفين بالله. یہ تلاوت کا حق وہ کس فكيف كانوا يؤدون حق تلاوة القرآن؟ طرح پڑھ لینے سے هل كانوا يتلون القرآن فهذا هو أداء حق تلاوة القرآن؟ لا، بل لها شروط ومقتضيات لا بد من تحققها. پہلی بات تو یہ ہے فالأول في هذا المضمار أنه آج کل كما ہم میں سے أن الإنسان في رمضان صبح جلدی اٹھتا ہے يستيقظ مبكرا اور ويؤدي النوافل پھر سحری کھاتا ہے ثم يتناول السحور نماز کے لیے جاتا ہے للصوم ثم يذهب للصلاة. تو ولكن إذا تيسر معه الوقت ما بين السحور وصلاة الفجر فبعض الناس يتلون القرآن في هذا الوقت أيضا. میں قرآن کریم وفي النوافل أيضا يقرؤون ما يحفظون من القرآن اور پھر نماز کے بعد ثم يتلون تقريبا في كل بيت بعد صلاة الفجر أيضا، کیونکہ لأن هذا هو الوقت الذي جس سے روحانیت میں يرتقي فيه الإنسان روحانيا. تو اس طریق کو فلا بد ہمیں جاری رکھنا چاہیے من اتباع هذا الطريق رمضان کے بعد بھی والاستمرار فيه حتى بعد رمضان أيضا. نہیں رکھنے ہوں گے لا صيام بعد رمضان ولكن النوافل والصلوات وتلاوة القرآن
والاستيقاظ مبكرا لا بد أن نقوم بذلك ونستمر فيها. میں فجر فالله سبحانه وتعالى اہمیت قد أكد على أهمية تلاوة القرآن عند الفجر حيث قال وقرآن الفجر، فجر کی تلاوت يجب أن تولوا أهمية لتلاوة القرآن في وقت الفجر. ثم قال اس کی گواہی دی إن القرآن پس یہ صبح کے وقت کی تلاوتیں جو ہیں فإن تلاوة القرآن عند الفجر تكون شاهدة للمؤمنين. فهل قراءة القرآن فحسب تكفي اور ہمارے لتحصين دنيانا وعقبانا ولتكون شاهدة لنا في يوم القيامة؟ لا، بل إن التلاوة التي قمنا بها وتلوناها لابد أن نفقه هذا الجزء ونفهم معانيها. فلذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لصحابيه عبد الله بن عمر قال له کریم کی تلاوت لا ایک ماہ میں مکمل کیا کرو. تختم القرآن في أقل من شهر، لأنك إذا تمعنت وتفكرت في معاني القرآن لیکن جب انہوں نے کہا استفدت أكثر. ولكنه عندما قال لدي من الوقت ما يكفي وأستطيع وأطيق على أكثر من ذلك، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم يمكن أن تكمل قراءة القرآن في أسبوع ولكن ليس في أقل منه. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يفهم صحابته أن التلاوة لا تكفي، فالإنسان يمكن أن يسرع في تلاوة القرآن فيستطيع أن ينهي القرآن في 10 ساعات في 10 ساعات أو 11 ساعة. فذكرت سابقا أن بعض القراء يتلون القرآن في صلاة التراويح بحيث لا أحد يفهم على قراءتهم. ففي في جماعتنا ربما لا أحد يسرع هكذا في قراءة القرآن، ولكن في غير الأحمديين هناك من يكمل تلاوة جزء من القرآن وكذلك يؤدون صلاة التراويح أيضا. فكيف يمكن لهم أن يفقهوا شيئا من هذه القراءة ومن هذه التلاوة؟ فلكل قدرة وطاقة وكفاءة ولكل أسلوب، فبعضهم لا يستطيعون القراءة بشكل صريح وبعضهم يتمهلون في هذه القراءة والتلاوة. ولكننا علمنا من الله سبحانه وتعالى ينبغي أن نتمهل في قراءة القرآن، حيث يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا. فمن أراد أن يتم قراءة جزء من القرآن وصلاة التراويح أيضا وأراد أن ينهي صلاة التراويح أيضا، فكيف له أن يرتل ويحسن من قراءة القرآن؟ مرة ذهبت للوقف المؤقت مع أحد، فلما فرغنا من الصلاة يوما فقال ما كنت أتوقع منك هذا، فقلت ماذا حصل؟ فقال أنت تقرأ القرآن وتتلو القرآن وتتمهل كثيرا وتتلكأ، وما يعني ذلك أنك لا تحسن قراءة القرآن. فقلت له لكل طريق، هذا هو أسلوبي وهذه هي طريقي. ما خطر ببالي هذا الحديث إذ ذاك، ولكني قلت له أستطيع القراءة سريعا أيضا ويمكنك أن تسابقني في هذا المجال، ولكنني أقرأ كما اعتمدت بتلاوة القرآن. والهدف من هذا القول أن بعض الناس يسرعون لإظهار علمهم في حين أن الله سبحانه وتعالى يقول ورتل القرآن ترتيلا.
حتى تفهموا شيئا، وهذا هو اور جیسے کہ اس کی ہر ایک کی اپنی اپنی استعداد ہے. الطريق الأمثل. وكما قلت لكل كفاءات وقدرة وسرعة الأخذ والوصول إلى عمق المعاني. اس کے مطابق بہرحال ہونا چاہیے اور سمجھ کر قرآن کریم کی تلاوت ہونا چاہیے. لذلك لا بد من التمهل في تلاوة القرآن، وهذا هو أدب تلاوته. فحتى ولو كان أحد يعرف ترجمة معاني ألفاظ القرآن، ومع ذلك ينبغي أن يتلو القرآن ويؤدي حق تلاوته حتى يتنور ذهنه بهذه التعاليم النيرة. اپنا علم ہے اور استعداد ہے. فلكل واحد كفاءة لفهم هذه المعاني. حاصل کر کے فبعد الفهم لآيات القرآن ينبغي على المؤمن أن ينشر هذه المفاهيم. تو جتنی بھی سمجھ ہے، بعض تو بڑے واضح احکام، فإن القرآن يحتوي على أحكام واضحة، بعضها واضحة جدا، فينبغي عليه أن يعمل بحسبها. کسی بھی اچھی بات کا یا نصیحت کا فائدہ تبھی ہی ہو سکتا فإن ہے النصيحة لا تجدي ما لم يكن الذي أسدي إليه هذه النصيحة يسعى للعمل بحسب هذه النصيحة، لأن معنى أحد معاني التلاوة هو الاتباع. الله سبحانه وتعالى قال في القرآن بأنني قد وضعت في هذا القرآن لكل من يريد أن يحقق المثل العليا للحسنات، إنني وضعت في هذا القرآن جميع أصول وقواعد لكسب هذه الحسنات. وهذه ليس لفئة خاصة من الناس بل لكل إنسان. کہ جیسا کہ میں نے کہا کسی خاص آدمی کے لیے رکھے ہیں، ہر طبقے اور ہر معیار کے آدمی کے لیے رکھے ہیں، اور اس میں ہر آدمی کے لیے نصیحت ہے. وفيه نصيحة ووعظ لكل إنسان يفهمه حسب استعداده. يقول الله تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بس کیا ہے کوئی نصیحت جعلناه يسيرا لأخذ النصيحة فهل من شخص يتذكر به. فمن واجبنا أن نطبق هذا التعليم على أنفسنا ونتعظ بوعظ هذا القرآن. ہر احمدی کا فرض ہے فمن واجب كل مسلم أحمدي اليوم اس نصیحت أن پورے کلام کو، جیسا کہ ہمیں اس کے زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی توفیق مل رہی ہے، أنه كما يقرأ هذا القرآن المليء بالذكر يطبقه أيضا على حياته کرنے والے حکم پر عمل کریں، ويعمل بكل وصاياه اس پر عمل کرو، اس پر عمل کریں، اور جن باتوں کی منائی گئی وينتهي عما نهى الله عنه فيه. ان سے بچیں. اور کبھی بھی ان لوگوں میں سے نہ بنے. ولا نكونن من الذين قرآن کریم میں ذکر ہے قال القرآن بنفسه عنهم بأن الرسول يقول عنهم قال الله تعالى وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. میری قوم نے اس قرآن کو متروک کر چھوڑا ہے. یہ زمانہ إن هذا الزمن هو ذلك الزمن الذي تحققت فيه هذه النبوة، الذي هناك متع وملذات كثيرة، الذي فيه كتب ومنشورات عديدة يرغب فيها الناس. هناك طرق أخرى للمتعة مثل الإنترنت الذي يجلسون أمامه طوال النهار وطوال الليل. اور نظریات إن الأفكار بہت سے پیدا ہو چکے الجديدة والصفات الجديدة كثرت، وهي تبعد الإنسان عن الدين. وقد غزت هذه الأفكار والفلسفات المسلمين أيضا،
فبترک القرآن مہجورا بات پر عمل ہو رہا ہے. یعملون بما یریدون. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا زمانہ ہے. ان هذه النبوة تحققت في زمن المسيح عليه الصلاة والسلام، وهذه النبوة كانت تخص بهذا الزمن. اسلامی ہیں جنہوں نے إن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام اس مطلوب شدہ هو الذي دنیا میں دوبارہ رائج کرنے أحيا كان عليه أن يحيي هذا التعليم المهجور للقرآن الكريم، وقد أحياها. کرنا تھا بھی، اور آپ نے أحيا هذه التعاليم القرآنية حقا. ہماری ذمہ داری ہے، من واجبنا اليوم نحن المسلمين الأحمديين، کی ذمہ داری ہے وهو واجب كل مسلم أحمدي أن عمل کرنے والا ہو، لا يعمل بوصايا القرآن الكريم ولا يطبق بلکہ آگے بھی أحكام القرآن على نفسه فحسب، بل ينشرها أيضا کو آگے بڑھائے. ويكمل اور کبھی مهمة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، یہ آیت جو میں نے پڑھی ہے ولا يكونن تحت طائلة هذه الآية التي قرأتها آنفا. یہ فکرہ يجب أن نضع في الحسبان دائما قول المسيح الموعود عليه السلام: إن الذين يعظمون القرآن يعظمون في السماء. قرآن کے ہر حکم يجب أن نكون دائما نعظم كل كلمة من القرآن الكريم، ولا نعظم كل كلمة من القرآن الكريم ما لم نعمل بها. وإذا فعلنا ذلك ہمیں ہر پریشانی سے فإن القرآن الكريم سوف يفرجنا من كل مشكلة وكرب ويذلنا بذل رحمة، كما قال الله تعالى في قوله: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. اور مومنوں کے لیے رحمت ہے، اور وہ ظالموں کو گھاٹے کے سوا کسی اور چیز میں نہیں بڑھاتا. بس ہمیں چاہیے فينبغي لنا کہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے أن نتلو القرآن تمام اوامر و نواہی کو سامنے رکھیں، وأن نضع في الحسبان كل ما مطابق عمل کرنے أمر به ونهى عنه ونعمل بحسب ذلك، کا حصہ بنائیں، ونجعل هذا جزءا لا يتجزأ عن حياتنا. عندها سوف نشفى شفاء ظاهرا وباطنا ويصبح القرآن رحمة لنا. اور عمل نہ کرنے والے تو ظالم ہیں. أما الذين لا يعملون به فهم الظالمون وليس لهم إلا الخسران، كما قال القرآن: ان کی تو آنکھ ہی اندھی ہے، إن عينهم تو قرآن کریم عمياء لا يمكن أن ينفعهم القرآن. اسلام کے خلاف بہت ساری کتابیں لکھی جاتی ہیں، هناك كتب كثيرة بعض تكتب ضد الإسلام والقرآن، وہ کہ مسلمان نہیں ہیں، عیسائی ہیں، لیکن وأن بعض هؤلاء الكتاب نصارى إلا أنهم يكتبون في حق القرآن أيضا. ولكن هناك شخص كرم، هناك ایک حوالہ کسی کو کوٹ کیا ہے، امرأة آرمسترونغ، هي كتبت قولا لفير والدم يقول یہ تو اندھوں کی نشانی هذا بتا دی نا، كما کیا قرآن کریم سے وهو من الخاسرين الذين ذكرهم القرآن، يقول: سوچنے والی ليس في القرآن ما فيه خير معاشرہ ويستحق التدبر، وليس هو كلام يمكن أن يبنى عليه مجتمع عاقل، مہیا کرتا ہے، إنه فقط يؤتي القوة والسلاح للذين خیال سے مطابقت رکھنے والا يكبتون كل ما يتعارض مع أفكارهم. لکھتا ہے کہ اس کا نفس ويقول محدود ہے اور إن محتواه محدود ويحدد العقل الإنساني. هذا ما قال هذا الشخص، ولكن القرآن قد أخبرنا سلفا کے بارے میں، أن مثل هؤلاء لوگوں کے بارے میں جنہوں نے ہدایت پانی ہے، کہ یہ تو ہدایت ان کو دیتا ہے جن کے دل میں کوئی أن القرآن قد أعلن سلفا إنما نیکی کی طرف يهدي القرآن للذين في قلبهم تقوى وخير، فقال هدى للمتقين في بداية القرآن الكريم. فكل إنسان وإن لم يكن مسلم عنده مستوى من التقوى والورع بأن يرى الأشياء بدون التعصب. کے لیے جو فإن القرآن هدى للمتقين الذين ليس
عندهم أي تعصب. دیکھنا ہی تعصب کی نظر سے ہے. أما الذي ينظر بمنظار التعصب قرآن نے خود ہی کہہ دیا ہے فإن القرآن يعلن له أنه لن يكون هداية له، بل قال إن هؤلاء المتعصبين الذين يعادون الإسلام إنما هم ظالمون میں ان کے لیے وليس لهم في القرآن إلا الخسران، جیسے کہ فرمایا ہے كما قال الله تعالى ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. کہ وہ ظالموں کو گھاٹے کے سوا کسی چیز میں نہیں بڑھاتا. بس اب یہ احمدی کا فرض ہے فمن واجب المسلم الأحمدي ان کی تلاوت کو بھی أن يكثر من تلاوة القرآن في هذا الزمن، عمل کر کے بھی وأن يعمل ان کا بالقرآن ويجعله جزءا لا يتجزأ عن حياته حتى يكون قدوته ان ظالموں کے منہ جو ہیں خود بخود بند. سبب تبكيت لهؤلاء الظالمين. مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام عليكم بالتدبر في القرآن الكريم فإن فيه كل شيء، فيه تفصيل كل آئندہ زمانے کی شيء خبریں ہیں من حسنات وسيئات وأنباء المستقبل. اعلموا أن القرآن يقدم لنا دينا لا يمكن الاعتراض عليه في الحقيقة لأنه يؤتي أكله وبركاته كل حين بإذن ربي. إن الإنجيل لم يقدم الدين بصورة كاملة، ربما كان تعليمه خاصا بذلك الزمن ولكنه لم يكن أبدا لكل عصر وكل ظرف. إنما هو القرآن الكريم وحده الذي له الفخر بأنه قد وصف كل العلاج لكل داء ورب كل القوى الإنسانية، وإنه لم يدل على سيئة إلا وبين الطريق لتجنبها. فواظبوا على تلاوة القرآن ودائموا على الدعاء وسعوا جاهدين ليكون سلوككم تابعا لتعليم القرآن. الآن أقرأ عليكم بعض الأحاديث التي تحث على قراءة القرآن والعمل به. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قرأ حرفا من القرآن كان له حسنة اور اس ایک نیکی سے 10 والحسنة بعشر أمثالها. فرمایا کہ میں نہیں کہتا ولا أقول أن ألف لام ميم حرف، بل الألف حرف اور لام واللام حرف والميم حرف. پھر ایک اور روایت میں وفي رواية عن عائشة قالت رضی اللہ عنہا کہ رسول اللہ صلی عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به اچھی طرح پڑھتا ہے اور هو مع السفرة الكرام البررة اس کو مقام ملے گا. ينال درجة هؤلاء الكرام البررة السفرة. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال من قرأ قرآن کی تلاوت کی في ليلة 50 آية لم يكتب من الغافلين. وفي رواية روایت میں آتا ہے کہ جس نے من قرأ 50 آية في ليلة وہ حفاظ كتب من الحافظين من الحفاظ للقرآن الكريم. قرآن کے درجات کے بارے میں وورد عن درجات الحفظة للقرآن الكريم عن أبي سعيد الخدري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن إذا دخل الجنة اقرأ واسعد، کرتے جاؤ بس فيقرأ ويصعد کی منازل طے کرتا جائے گا. بكل آية درجة درجہ ہوگا حتى يقرأ آخر شيء معه. ہوگی وہ بلندی کی طرف چڑھتا جائے گا. پھر قرآن کریم کی گھروں میں باقاعدہ ثم تلقین فرماتے ہوئے حث النبي صلى الله عليه وسلم على المواظبة على تلاوة القرآن في البيوت. قال کثرت سے تلاوت قرآن کیا کرو. أكثروا من تلاوة القرآن في بيوتكم فإن البيت الذي لا يقرأ فيه القرآن کم ہو جاتی ہے يقل فيه الخير ويكثر فيه الشر اور وہ گھر اپنے رہنے والوں کے لیے تنگ پڑ جاتا ہے. ويضيق على أهله. بس ہر احمدی کو چاہیے فعلى كل مسلم أحمدي صلی اللہ علیہ وسلم أن ارشاد کو ہمیشہ يضع في الحسبان هذا القول النبوي صلى الله عليه وسلم
گھر کے ہر فرد ويجب على كل فرد من البيت قرآن کریم کی تلاوت کر کے حاصل کرنے کی کوشش کی ہے. أن يواظب على الحصول على تحصيل تلك البركة التي نالوها في هذه الأيام خاصة بقراءة القرآن الكريم. سنوار رہے ہوں گے. يجب أن يصلحوا بها دينكم ودنياكم کے خلاف كما طاقت بھی حاصل سوف تتقوون بذلك لیکن یاد ضد هجمات الشيطان. برکتیں ولكن هذه البركات ہوں گی. لن تنالوها اس پر عمل بھی کرنی ما لم تعملوا بما تقرؤون من القرآن الكريم وإلا سوف تكونون كالعمي الذين ذكرت واحدا منهم. اسلام نے فرمایا ہے أن قال المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام یہ برکت حاصل کرنے کے لیے قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہو. يجب أن تستمروا في تلاوة القرآن الكريم ماتحت وحاولوا أن تدعوا كثيرا واعملوا کس طرح کرنی چاہیے بحسب ذلك اس بارے میں بحسب ما تقرؤون. ورد في رواية بن عازب عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال کہ رسول اللہ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حسنوا القرآن بأصواتكم کیونکہ فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں ويقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام إن تلاوة القرآن هي الأصل العبادة الله لأن قراءة كلام الحبيب وسماعه يثير في قلب المحب الصادق حبا ولعة باليقين. ایک گرمی پیدا ہوتی ہے توجہ پیدا ہوتی ہے عشق میں. بس اگر خدا تعالیٰ اس کا دعویٰ ہے فإذا كنتم تدعون حب الله تعالى اس محبت میں مزید اضافے کے لیے فلكي تزدادوا حبا له پیار حاصل کرنے کے لیے ولكي تزداد حبا منه پڑھنا چاہیے عليكم بقراءة القرآن وقراءته بتدبر وإمعان والعمل به أيضا وهذا ضروري جدا. اسلام فرماتے ہیں يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام لسائل سأله کے جواب میں عن طريق تلاوة القرآن الكريم قال اقرأوا القرآن بتدبر وتفكر وإمعان. بڑا غور کرو اس پہ. عليكم أن تتدبروا القرآن أثناء القراءة فقد ورد في الحديث رب قارئ يلعنه القرآن. هناك كثير من القراء ایسے قرآن کریم کے قاری ہوتے ہیں الذين پر قرآن کریم يلعنهم القرآن الكريم. جو شخص قرآن پڑھتا ہے إن الذي يقرأ القرآن ولا يعمل به قرآن مجید لعنت فإن القرآن يلعنه. تلاوت کرتے وقت فإذا مررت خلال التلاوة بآية رحمة فاسأل الله رحمته اور جہاں کسی وإذا مررت بقصة عذاب قوم فاستعذ بالله من عذابه. پناہ کی درخواست کی جاوے اور تدبر و غور سے پڑھنا يجب قراءة القرآن بتدبر وإمعان كما يجب العمل بما فيه. هذا هو الطريق لتلاوة القرآن الكريم. ويقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام نہیں ایک لا بل يقول رسول صلى الله عليه وسلم في حديث له حضرت ابو امامہ عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. فرمایا زہرا اقرأوا الزهراوين البقرة وسورة آل عمران. الزهراوين الجميلتين كالأزهار کی مانند ہوں گی سورة البقرة وسورة آل عمران فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو ظلتان أو كأنهما فرقان أي جماعتان من طير صواف تحاجان عن أصحابهما تدافعان عن من حفظهما. ان کی ہاتھ میں کام کر رہی ہوں گی. پھر فرمایا کہ سورۃ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة برکت ہے اور اسے چھوڑ وتركها حسرة.
اور کوئی جھٹلانے والا اسے جھٹلا ولا تستطيعها البطلة لا يمكن أن يكذبها نہیں کر سکتا. أي من الذين يحاولون إبطالها. ذلك لأن سورة محتوى سورة آل عمران والبقرة محتوى هام، نہ سمجھ لے ولا يعني ذلك کہ قرآن کریم کی تلاوت ضروری أنه لا حاجة لتلاوة باقي القرآن الكريم، بل ہے. ہر وقت تلاوت إن هاتين السورتين تكفيان الإنسان، ان کے بل المراد الإشارة إلى أهمية مضامينهما. عمل کرنے کے لحاظ سے بات کی گئی. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم پھر ان کو يحثنا على التدبر ما فيهما والعمل خاص طور پر اپنے نوافل میں بما فيهما. ایک روایت میں آتا ہے وفي رواية صحابی نے رات أن أحد الصحابة ان کی آنکھ کھل گئی تو انہوں نے استيقظ بالليل فوجد النبي صلى الله عليه وسلم شامل ہو گئے. يصلي النوافل فانضم معه، ولكنه بعد برهة من الزمان تعب. صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو پوری سورہ بقرہ پڑھی. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم في الركعة الأولى قرأ سورة البقرة، وفي الثانية قرأ سورة آل عمران. کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا وهنا من هنا تعرفون أسلوب جانے میں تھکنا ہی تھا. قراءة الرسول صلى الله عليه وسلم للقرآن، فكان لابد لهذا الصحابي أن يتعب. کہ قرآن کریم کی تلاوت ورد في الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم أثناء قراءة القرآن الكريم وسماعها كان تستولي عليه حالة عجيبة من الوجد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والحب. کہ یہ وقال الرسول صلى الله عليه وسلم عن سورة البقرة کا حصہ ہے. إنها سنام القرآن أي ذروتها. بقرہ میں جو مضامین ہیں مختلف مضامین بھی ہیں. إن البقرة ذروة القرآن، فيها کا ذکر بھی اس میں ذكر الأنبياء من آدم إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، وفيه مسائل كثيرة ومسائل العبادة، کس طرح رکھنے ہیں، كيف نصلي، كيف نصوم، کس طرح دوسرے احکامات وهناك بيان للأحكام الأخرى. وفيها عدية سيدنا إبراهيم وإسماعيل، اس طرح اور بھی مختلف دعائیں سکھائی گئی ہیں. وفيها عدية أخرى كثيرة. آل عمران میں بھی مختلف مضامین ہیں. وفي سورة آل عمران أيضا مواد كثيرة، وخاصة المسيحية وحروب النبي صلى الله عليه وسلم، وخاصة بدر. مختلف قسم کے مضامین کا خزانہ. فهي خزينة للمواد شتى. پھر روایت میں قرآن کریم کی وفي رواية کو یاد کرنے اور نماز میں پڑھنے کی حث على طرح آتا ہے. قراءة القرآن وحفظه. سے روایت عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: کہ نماز میں قرآن کریم کو پڑھنا قراءة القرآن في الصلاة أفضل من قراءة القرآن في غير الصلاة. جو نماز میں قرآن کریم پڑھا جاتا ہے وہ اس سے زیادہ افضل ہے جو عام حالات میں پڑھا جائے. اور وقراءة القرآن في غير الصلاة خدا تعالیٰ کی أفضل من التسبيح والتكبير. اور جو دوسرے ذکر ہیں ان کی نسبت قرآن کریم پڑھنا زیادہ افضل فقراءة القرآن أفضل من الأذكار الأخرى، کرنا. والتسبيح أفضل من الصدقة. یہ ذکر جو ہیں یہ بھی بہت زیادہ کرنے والے اور سوچ سمجھ کے کرنے والے بعض دفعہ صدقے سے بھی زیادہ افضل ہیں. اور فرمایا کہ صدقہ فهذه الأذكار إذا قام بها الإنسان بالتدبر فهي أفضل من الصدقة، والصدقة أفضل من الصوم، والصوم جنة من النار. فترون هنا نماز میں پڑھنا فضل قراءة القرآن وحفظه، وخاصة قراءته في الصلاة، لأن الإنسان يكون في الصلاة في حالة من الخشوع والتدبر، ويفكر في كل كلمة يقرأها، استغفار ويستغفر عند آيات العذاب ويسترحم عند آيات الرحمة. يكون في حالة خاصة تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوں. يدرك أنه ماثل أمام الله تعالى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نصلي وكأننا نرى الله تعالى أو أن الله يرانا. ولذلك قال أن قراءة القرآن في الصلاة أفضل قراءة. زیادہ سے زیادہ قرآن کریم
یاد کرنے کی طرف توجہ ثم في هذا الحديث حث على یہ ایک علیحدہ حفظ القرآن أكثر فأكثر، وهذه بركة ثانية. بہت ساری نیکیوں سے زیادہ على أي حال إنه صلى الله عليه وسلم قال إن تلاوة القرآن أفضل من الكثير من الحسنات الأخرى. يقول المسيح الإسلام إن القرآن الكريم هو ذلك الكتاب الكريم الذي نزل في الدنيا في وقت انتشر فيه فساد كبير وراجت أخطاء فادحة في العقائد والأعمال، وكان جميع الناس واقعين في أخطاء عملية وعقدية. وقد أشار الله جل شانه إلى ذلك في القرآن بقوله ظهر الفساد في البر والبحر. كان الناس كلهم سواء أهل الكتاب منهم وغيرهم كانوا واقعين في أخطاء عقدية، وكان في الدنيا فساد عظيم. في مثل ذلك العصر المظلم أرسل الله كتابا كاملا كالقرآن الكريم هداية لنا وتفنيدا للعقائد الباطلة، فيه رد للأديان الباطلة كلها، وخاصة سورة الفاتحة التي تقرأ يوميا في كل ركعة في الصلوات الخمس، فهي على وجه الخصوص تتضمن كل العقائد على سبيل الإشارة. وقال المسيح السام إنه لمن التعاليم الضرورية لكم ألا تتخذوا القرآن مهجورا فإن في هذا حياتكم. إن الذين يعظمون القرآن يعظمون في السماء، إن الذين يفضلون القرآن على كل حديث وكل قول سوف يفضلون في السماء. ألا لا كتاب للإنسانية الآن على وجه الأرض إلا القرآن، ولا رسول ولا شفيع لبني آدم كلهم الآن إلا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. وقال عليه السلام أقول والحق أقول لو لم في الإنسان إعراض ظاهر أو باطن عن القرآن الكريم فإن الله تعالى يجعل في الإنسان بينه وبين غيره من الناس فرقانا فيزداد يقينا وإيمانا ويشاهد العجائب من قدرة الله ويستجاب دعاؤه ويزداد معرفة ويعطى من الحواس والقوى ما يجعله يشاهد الأشياء وأسرار القدرة التي لا يشاهدها الآخرون. إنه يسمع ما لا يطلع عليه الآخرون. فلاستجابة الدعاء أيضا لابد من قراءة القرآن وحفظه والعمل به. ندعو الله تعالى أن البركات التي حصلنا عليها بتلاوة القرآن الكريم في الأيام الخالية من رمضان أن نزداد من هذه البركات في الأيام البقية من القرآن الكريم، أن نقرأ القرآن ونتدبر فيه ونعمل به. ولا يمكن ذلك إلا إذا حاسبنا أنفسنا كل يوم ونواظب على هذه المحاسبة ونرى ماذا أحرزنا من التقدم بهذا الصدد. ثم علينا أن نرى أن ما نلنا من بركات من القرآن الكريم هل نجعلها جزءا لا يتجزأ عن حياتنا أم لا. هذه القراءة التي تعودنا عليها في القرآن الكريم يجب أن نستمر فيها بعد رمضان أيضا. يجب أن نحاول بعد رمضان أيضا على التدبر في القرآن الكريم وعلى العمل به. يجب أن نراقب أهلنا وأولادنا أيضا هل هم يعملون بها أم لا بعد رمضان أيضا. هل هم يقرؤون القرآن ويعملون به بعد رمضان أم لا. وفقنا الله تعالى بأن نتمتع ببركات القرآن الكريم دائما ونستمر في هذا التمتع ببركاته دائما آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.